Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم اليوم ورجع لكم بحلقة جديدة، UHC حلقة ثانية. يعني صار لي هواي هواي مو مصور عليها، صار لي ما ادري 3 اسابيع، ما اعرف شقد، لا اكثر من 3 اسابيع. المهم قلت ليش ما اصور عليها. طرزان بابا طرزان، تعلم تعلم، على قولة حسن ملك الباركور. والله طيب وقعت شلون هذا. يلا حيبدأ ال game بعد 11، 10، 9، 8، 7، 6، okay، 4، 3، 2، 1. وي شو كنت دقيقة شنو؟ لا okay، شحن ايش قد؟ 51. زين زين، يا رب ما عندي lag. والله عندي lag. لا لا ما good luck. والله ما افتح TT TT، بس بس اكتب TT، كلها تكتب TT TT TT. يلا هذا كذا good luck، افتهمنا. okay، حيبدأ ال game بعد ساعتين. ايه اقصد لا يا سيدي ميتة خميتة. يلا عبالك نص ساعة. يلا جو. جو نعم جو. كتبت بس كتبت جو وقعنا. اقصد شباب حدثوها، ضافوا بيها team، team يعني عشان ايه ضافوا بيها team، تيمات يعني. بس هذا صار داخل بيه سول، يعني ال team دخلت له وصار لي ساعتين انتظر يدخلون ولا واحد دخل. فيعني اذا انت محظوظ تقدر، مو تقدر تقدرون يعني. والله عندي لاعب team احسن. okay الجبل والله شي خرافي. لا يضيفون هذا الجبل ماينكرافت اصلا، بس هم ما ضايفين، حيضيفوه قالوا بالتحديث الجديد. حيضيفون اشياء جديدة هاي. اقدر اسوي لكم فيديو بس ما ادري، ما بعد ما ادري اسوي فيديو، ما يكسر هذا. يعني الناس ما بعد ما نازل تحديث يقولون نزل انا اول واحد. قولوا بسم الله. okay UHC UHC نحط هذا هنا، ما احتاج ال dirt. okay نحلله كله احسن ما حاط العن. okay عندي هسه تقريبا راح يصير ستاكين، stack و52 block. نجيب هذا نجيب هذا. okay نصنع هذا بس pickaxe، وهذا شي صح ولا axe بس، لان راح اجاوب. لا مو اجاوب، اكو واحد يكسر. okay هسه تسمعون احسن؟ والله ما ادري لان الصوت مالتي مرات ما يطلع. okay وقعت هسه نمشي هنا. تعال هنا هذا. Golden apple، والله شي اكثر من خرافي golden apple. شباب، اكو ناس notch apple تعرفوها اكيد، هاي يعني golden apple مطورة. اي يعني ما ادري شو اسمه، ايش بيه وين رحت؟ اي المهم ما ادري ايش رديت اقول، نسيت. اي ما ادري ما تقدر يمكن تصنعها الا مالتك يعني حاسبة، مو حاسبة يعني مثلها، بس احنا هاي عبالك جوالية، هي جوالي اصلا تقدر تسوي حاسبة من الاعدادات، فيمكن بس على الحاسبة تشتغل تقدر تسوي notch apple، لان انا جربتها ما صارت عندي هنا. يلا، وين الشمع؟ صار لي ساعتين اكسر. يجيب بعد، ما احتاج. وين الشمع؟ وين؟ هذا شمع بس ما اشوف اي شيء. okay، حطه. والله عبالي diamond، كان هسه هذا افلش الدنيا. طلع طلع غلت. okay، خلينا نجمع. المشكلة هذا بطيء. يلا كذا، ال IP بالوصف، ال IP الصحيحي، مو اكو بيهن اغلاط، بس حاحط لكم الصحيحي، صحيح، الصحيح صحيح. غلس. okay شباب، بين ما يبدي ال game ارجع لكم لان حيطول جدا. باعوا هذا الجو هسه الاخضر، يقول لك بعد 16 دقيقة ويطول ال game، ف يبدي وارجع لكم. okay، حيبدي ال game بعد واحد. okay، بدأ. انا شوي عندي lag. okay، وينكم؟ وينكم؟ ما عندي lag، شوي شوي يعني. والله لا طيح حظكم، وينكم؟ اريد golden apple. عندي، ما عندي غير lag. والله العظيم lag يخلي الواحد يبكي. okay، بس خليني اسوي هيك، اصبر. okay، هنا ماكو. ايه، راح اخيرا بعد 5 سنوات. والله العظيم اني ما عندي lag. اكسب ال block وترجع. خليك تشوف. شفته شفته شفته، تعال. هذا armor، يعني diamond و iron. انا اقوى، اقدر. اي، احترق احترق. حلو حلو حلو. تعال تعال ولك، تعال ولك، تعال ودي. مات. حلو. لا، ونسيت، ما اعرف صار. okay، انا full diamond فما احتاج، يعني عندي bow حتى. هذوكم هذوكم بعد القرد هاك. اجت بي وحدة. وي وي، موتته. وين واحد يطفر من الاخ؟ شوي من دول ذيك. اتحدون. لا، ما بيهبوا. تعال اقتلني، يعني يا اما يضربني بال bow. الله يطيح حظك، موت موت. ما بيهبوا. موت موت موت. تعالي موت لك، موت. حيموت حيموت حيموت. دم نقص، مات. okay، bye. okay، صار لك ساعتين. لك مو صار لي ساعتين بس اساعدك. هاي لك ما اعرف وين راح. اصبر اصبر، سيفي سيفي. okay، خلينا نستخدم axe. راح كل موت. والله العظيم عندي lag، شو اسوي؟ موت موت. ما انا اضربه بال axe، ما اعرف ايش فيه. لك عندي lag، وهذا خطير. لا لا لا، حموت حموت. لا، والله العظيم حرام. يلا، المهم قتلت ناس. خلينا نشوف ذول ايش حيسوون. لا لا افقك ان شاء الله. القرآن اللي انتقم في اليوم، بس مو هسه، لان قدام العالم هسه. بس ارتاحت يعني. شنو شعورك من قتلتني؟ هم؟ خلينا نشوف ذاك ايش يسوي. انا حسافر. okay، هنا اختم الحلقة. وشو هسه؟ ما اريد يمك. okay، هنا خلينا نختم الحلقة. okay، وهنا وصلنا لنهاية هذا المقطع. وهنا وصلنا لنهاية هذا المقطع. اتمنى عجبك الفيديو. لا تنسى وضع ال like وال dislike، كل اشتراك والتعليق. مع السلامة.